انهار حصن جينوسكي أكبر حصون جوجو بفضل خطة مدهشة وضعها المخطط الحربي شاهين، وشارك الجميع في تنفيذها. كما قتل جازان شقيق جادر بيدي هزيم الرعد. هذا النصر أفرح الجميع، ولكن أزمة غير متوقعة كانت تقترب من ناكيرو. كوسيشو. نعم. كم تبعد ناكيرو من هنا؟ 5000 ميل فضائي، سنصل بعد يومين. حسنا، جاء دور حصنك. أنا متشوق لأرى وجهك يا هزيم الرعد. أليس هنالك ضابط بينكم يستطيع الانتقام لقتل أخي؟ إن لدينا الكثير من الضباط لكنهم جبناء جبناء. إنها فرصة جيدة حتى تكافئوا الإمبراطور على معروفه، لكنكم جبناء. روجينا، هل تذهبين؟ أيها الوزير، لا أحد منهم سيجرؤ على ذلك، لذا سأقود القوات بنفسي وأقضي على هزيم ورجاله. لا، ليس أنت. قد تضعف روجينا أمام هزيم، وأخشى أن تسمح له بالنصر عليها. ما الأمر يا جايان؟ ألا تكفي روجينا؟ لا، لم أقصد ذلك. أنا سأذهب. ومن أنت يا هذا؟ أنا قائد الفرقة السابعة وأدعى بوتو هوكوك. أيها الوزير، أرجوك أعطني أسطولا ودعني أذهب. سوف أقضي على هزيم بأسرع مما تتوقع. حسنا أيها الشجاع بوتو هوكوك، سأعطيك أسطولا وأترك لك أمر قيادة المعركة. يمكنك أن تعتمد علي يا سيدي. بوتو هوكوك. نعم. إذا انتصرت فسأجعلك قائد فيلق وأرقي رتبتك. اقضي على الخائن هزيم الرعد وعد إلينا سالما. حسنا يا سيدي الإمبراطور، سأكون عند حسن ثقتك بي. في هذه الأثناء كان أسطول هزيم الرعد يسقط مواقع جوجو الواحدة تلو الآخر، ويتجه نحو مدينة سايو معقل جادر، وكان جنود العدو المستسلمون ينضمون طوعا إلى أسطوله. أيها القائد، تحركت قوات العدو من مدينة سايو. كم عددهم؟ نحو 70 سربا. قوة كبيرة جدا. ومن يقودها؟ يقال إنه القائد بوتو هوكوك. لم أسمع بهذا الاسم من قبل. أنا أعرفه. الضابط بوتو هوكوك واحد من أفضل 5 قواد في جوجو. مع أسرابه 70 سيكون خطيرا جدا علينا. جادر خائف، ولهذا يدفع بقوة كبيرة لقتالنا. سيد شاهين، هل ستستخدم الكويكبات ثانية؟ إنهم ليسوا أغبياء، لذا لا يمكن أن نستخدم الخدعة نفسها مرتين. ما العمل إذن؟ سأتدبر هذا الأمر. برقية عاجلة من ناكيرو. هناك 40 سربا يتجهون نحوها بأقصى سرعة. ماذا؟ إلى ناكيرو؟ هزيم الرعد، سأنتصر عليك وسأحصل على ناكيرو. كوسيشو، كم تبلغ قوتهم الحربية في ناكيرو؟ أقل من سرب يا سيدي الحاكم. رائع. عندما نصل إلى ناكيرو سنقوم بهجوم شامل. سننهي الأمر بسرعة. سانغ راكوساي، ماذا سيحل بنا؟ اسمع يا سانغ، يقولون إن أسطول روجو حاكم كوكب رين يقترب بسرعة مذهلة. قل لي، هل هذه الأخبار صحيحة أم لا؟ لقد انتشر الخبر بسرعة. إذن فهو خبر صحيح. صحيح مع الأسف. قل لي يا سانغ راكوساي، هل عددهم كبير؟ أكبر مما تتخيلين. لابد أن هزيم سيأتي بسرعة لإنقاذنا. هزيم؟ لا أظن ذلك. ماذا تقصد؟ هل سيتخلى هزيم الرعد عنا؟ أنا لم أقصد ذلك. لا، لن يتركنا هزيم صيدا سهلا، سيأتي لمساعدتنا حتما. أرجوك أيتها الآنسة، افهميني. هزيم الرعد يخوض الآن حربا صعبة مع قوات جوجو، وقد لا يستطيع أن يرسل أي مساعدة. إذن كيف يمكن أن نواجه العدو؟ سنقاتل بشجاعة، لكن إذا لم نستطع الاستمرار ماذا سنفعل عندها؟ إذا لم نستطع الاستمرار في الصمود فسنستسلم حتى لا يدمر ناكيرو. أنت جبان، تريد أن تسلم ناكيرو لهم. لست جديرا لأن تكون قائدا. القائد يختار القرار الصحيح حتى لو كان قاسيا. لم أعد أثق بك. من جهة أخرى كان أسطول جوجو بقيادة بوتو هوكوك يقترب بسرعة من أسطول هزيم الرعد.
روجو يتجه إلى ناكيرو ب40 سربا، ونحن لا نملك هناك سوى سرب واحد فقط لا يستطيع الصمود. شاهين، سوف أعود بأقصى سرعة إلى ناكيرو وسأقضي على روجو وقواته. لا يمكن، أصبحت المعركة قريبة جدا، لا يمكننا بعثرة قواتنا. ماذا؟ هل تريد أن نتخلى عن ناكيرو؟ إنها قاعدتنا الأساسية، كما أن أسر معظم جنودنا تعيش هناك. أعلم هذا، لكن إذا خسرنا هنا فهذا يعني أنها ستكون النهاية. يجب أن نجد حلا قبل أن يعلم جنودنا هنا بأن ناكيرو محاصرة، فهذا سيضعفهم كثيرا. المعذرة، ما رأيكم في أن نترك أمر حماية ناكيرو للقائد سانغرا كوساي؟ مستحيل، إنه ماهر في الكلام فقط وثرثار أكثر منه مقاتلا. إذن في هذه الحالة من الأفضل لنا أن نستغل مزاياه الخاصة بدلا من أن نقاتل الأعداء بقوة ضعيفة جدا. أنا أؤيده، إنه حل ذكي. ماذا؟ اسمع أيها القائد سانغرا كوساي، لقد تركك المخطط الحربي شاهين مهمة حماية ناكيرو. لا بد أنك تمزح، كأنك تطلب إلي الموت. هذا سيكون أسوأ احتمال، لكني أظن بحكمتك لن تدع الأمور تصل إلى هذا الحد. لا يمكن، أنتم ترمون هذا الحمل كله علي، ماذا سأفعل وحدي؟ لديك مزايا تؤهلك لحل ذلك. عندما تركك هزيم الرعد في ناكيرو كان يتوقع حدوث أمر كهذا وهو يثق بك. إنك تبالغ، ليس لدي أي مزايا خاصة. بل لديك واحدة، فكر في هذا وإلى اللقاء. هم لديهم 40 سربا ولدي واحد، إنهم 40,000 مقاتل وأنا وحدي. حسنا، لقد وجدت الحل، سوف أفعل ذلك وحدي مهما تكن النتيجة. سيدي، نحن مستعدون للهجوم. إذا لنبدأ. هناك سفينة من ناكيرو تتجه نحونا وترفع علما أبيض. من يقودها؟ إنه قائد قوة الدفاع عن ناكيرو ويدعى سانغرا كوساي. سانغرا كوساي؟ أتعرفه يا كوسيشو؟ واحد من أهم قوات هزيم الرعد، وهو متحدث جيد. أكره هذا النوع من الرجال. هل نقضي عليه يا سيدي؟ لا نستطيع، فهو يرفع علما أبيض يا كوسيشو، وإذا فعلنا ذلك فسوف نلحق العار بأنفسنا. حسنا، قوموا باستقباله ثم خذوه إلى غرفتي، سنهاجم ناكيرو بعد أن نفرغ منه. سأواجه هذه القوة الكبيرة وحدي، أريد منك أن تبقى إلى جانبي، أنت طيبة. نار! نار! لقد بدأت المعركة العنيفة. 70 سربا من قوات جوجو بقيادة بوتوهوكو تهاجم 20 سربا بقيادة هزيم الرعد. مبعوث ناكيرو، أدخل. أهلا بك يا هذا. مرحبا يا سيدي القائد، أنا أحد قواد هزيم الرعد وأدعى سانغرا كوساي. وما الذي أتى بك إلينا؟ في الحقيقة أخبرت سيدي هزيم الرعد بوصولك إلى حدود بلادنا، فطلب إلي أن أزورك وأعرض عليك رغبته في إقامة صداقة معك. صداقة؟ ولماذا تضحكون؟ سانغرا كوساي، أنت تعلم جيدا أن ناكيرو الآن في موقف ضعيف جدا. نعم، ولهذا السبب نريد أن نعقد معكم عهد صداقة، وقد جئت إليكم بهذه الهدية أيضا. أتستخف بي؟ ولكن ما الذي أغضبك هكذا يا سيدي الحاكم؟ اصمت! هذه الهدية لا تليق بي. سوف أرسل بجثتك إلى سيدك هزيم الرعد هدية مقابلة. عفوا، هل اعتدتم في رين أن تقتلوا المبعوث الذي يأتي إليكم معتمدين على قيمة الهدية؟ ماذا؟ أم أنك تريد ناكيرو كلها هدية لك يا سيدي؟ أخشى أن هذا طمع كبير. أيها القائد، نحن في زمن الحروب، وليس غريبا على الإطلاق أن تبتلع أمة قوية أمة ضعيفة. أجل، فالمجرة تعيش في فوضى كبيرة، وهزيم الرعد يحاول أن يصلح تلك الفوضى.
ولهذا أعلن الحرب. فشعب جوجو يعاني الفقر والجوع واضطهاد جادر له، وقد قرر سيدي هزيم أن يرفع الظلم عنهم ويقضي على جادر، فأيده شعب ناكيرو ووضعوا كل أملاكهم تحت تصرفه. لهذا لم أستطع أن أحضر لك إلا هذه العنز، ولكنها مدللة وكانت تعيش في حديقة القصر. أحترم ما يقوم به سيدك، ولكن من الحماقة أن يترك حصنه خاليا من الجنود ولقمة سهلة أمام الأعداء. هذا صحيح، ولهذا السبب ذاته جاء السيد روجو إلينا. ماذا تقول؟ لن ننسى لك هذا الموقف أبدا. لقد تحملت عناء السفر وجئت مع جنودك إلى ناكيرو، تريد أن تحميها في أثناء غياب هزيم الرعد عنها. ولكي أشكرك على موقفك الرائع أحضرت لك هذه الهدية المتواضعة، مع أنها لا تليق بك أبدا. يا له من متحدث ذكي يريد بأسلوبه هذا أن يحرج سيدي روجو ليوقف الهجوم. لن أسمح له. أيها القائد سانجرا كوساي، قصتك جميلة جدا، لكننا نعيش في الواقع لا في القصص الخيالية. بينما كان سانجرا كوساي يبذل جهده لإنقاذ ناكيرو، كانت المعركة تحتدم بين قوات هزيم الرعد وقوات جوجو. اسمعني جيدا يا أبي، ربع جنودي قتلوا والبقية لا يستطيعون القتال وهم خائفون على أسرهم. لا تضعف أبدا يا بني، حاول الاستمرار بأي ثمن. موقفنا ضعيف. ألا نستطيع أن نفعل شيئا؟ لا نستطيع يا رماح. الروح المعنوية للجنود منخفضة، يجب أن ننسحب بسرعة حتى نتجنب المزيد من الخسائر. إنه الحل الوحيد. اسمع يا سانجرا كوساي، أنت قائد حربي وتعلم أن القوة في هذا العالم المضطرب هي أهم شيء. لا فائدة لنا من إنشاء علاقة صداقة مع شعب ضعيف، وأنا لن أسمح لك بذلك ما دمت حيا. لماذا تضحك؟ أرجو المعذرة، كنت أظن أن كوسيشو هو أكثر الرجال في رين إخلاصا للحاكم روجو، ولكن يبدو لي الآن أن هذا الأمر غير صحيح أبدا. ماذا؟ المخلص لا يسعى إلى تدنيس شرف سيده أبدا. ما الذي تعنيه؟ حسنا، سأوضح ما أعني. في الوقت الحالي يقاتل هزيم الرعد بإصرار وعناد لينقذ شعب جوجو، فماذا يسمي الناس الشخص الذي يتسلل إلى المنزل وقد غاب سيده عنه؟ إنهم يسمونه اللص الجبان، والمخلص لا يمكن أن يدع سمعة سيده الشريف تتلطخ بلقب بشع كهذا، صحيح؟ اللص الجبان؟ أنت على حق. حسنا، سأوقف الهجوم. سيدي. سانجرا كوساي، قل لي، هل يستطيع سيدك القضاء على جادر؟ هزيم الرعد يبذل جهده لتحقيق ذلك، وسوف يقضي على ذلك الإمبراطور المزيف. شهران، سأمهله شهرين، وإذا بقي جادر حيا بعدها سأتولى مهمة القضاء عليه عوضا عن هزيم الرعد. حسنا، نحن موافقون. عندما أقابلك ثانية سأهديك زرافة عوضا عن هذه العنز. إذا سأعد هذا وعدا. بالتأكيد يا سيدي. يا له من رجل، لقد تغلب علينا بذكائه وقوة لسانه. أسلوبه في التفاوض أوقعنا في إرباك يا سيدي. كوسيشو، هذه أول مرة أراك فيها ضعيفا هكذا. صحيح. يا إلهي، لا أصدق أنني لا زلت حيا. هذا اللقاء عجل في شيخوختي. يجب أن أخبر هزيم الرعد بما حدث. المعركة بدأت تحسم لصالحنا. نعم، لكنهم يحاولون الانسحاب. لا تدعوا هزيم يهرب، اقضوا عليه. أجل. نحن نعاني خسارة كبيرة، لذا علينا استخدام ذلك السلاح، ولا سيما أن سفن العدو تقف الآن في صف واحد. انظر، طريقة انتشارهم هذه ستجعل سلاحنا ذات تأثير أكبر. إنها فرصتنا. شاهين، هل أنت جاد؟ بالتأكيد. ولكن عن أي سلاح تتحدثان؟ سلاح جديد لم نخبر أحدا عنه بعد. أنا وسومين قمنا بصناعته، وأنهينا ذلك قبل أن نغادر ناكيرو بنحو أسبوع. ولكن حتى خبر عاجل، نجح سانجرا كوساي.
لقد أقنع روجو بإيقاف الهجوم على ناكيرو، وهي الآن في أمان. رائع، انشر هذا الخبر بسرعة. حاضر. سترتفع الآن الروح المعنوية للجنود. نعم، سوف تظهر قوتنا الحقيقية. سومين، تحدث إلي. ماذا تريد؟ أنا مشغول الآن. اسمعني جيدا، سنستخدم السلاح الذي صنعته. ها؟ ماذا؟ لا يمكن، فنحن لن نجربه حتى الآن. أعرف ذلك جيدا، لكن إذا لم نستخدمه اليوم فستضيع فرصة استخدامه إلى الأبد. جهزه بسرعة. لكني لن أتحمل النتائج. هيا فليدوي مدفع الرعد عاليا. افتحوا البوابة الأمامية. يبدو مذهلا، كيف أخفيته عني؟ أنا آسف رماح، كنت سأخبرك عن هذا السلاح عندما تنجح تجربته. قوات هزيم تبدو هادئة تماما يا سيدي. هذا جيد، انطلقوا بأقصى سرعة. أريد أن أقضي على هزيم بيدي. زاوية الإطلاق 0-12، المسافة 47,000. حدد الهدف. حسنا، نار! والآن سنقوم بهجوم شامل. إلى الجميع اتبعوني بأقصى سرعة. سيدي، قذيفة هائلة الحجم تندفع مخترقة سفننا. ماذا؟ إنها تتجه نحونا. تجنبها بسرعة. لقد فات الأوان يا سيدي. لقد نجحنا ودمرنا سفينة القيادة، والآن سنهاجم السفن الباقية. هيا! وفي ناكيرو كان الجميع قلقين جدا. تأخر الوقت كثيرا ولم يأتنا اتصال من الصاعقة حتى الآن. أخشى أن يكون قد حصل لهم مكروه. أنا قلقة. لا يمكن. هزيم قويا ولن يهزم. مرحبا يا أصدقاء. لينكسو، قل لنا ما نتيجة المعركة. لقد انتصرنا وقضينا عليهم، ولكن لولا سانغرا كوساي كان هذا النصر سيكون مستحيلا. كانت مهمة صعبة. القتال في الصف الأمامي أسهل منها بكثير. أحسنت يا سانغرا كوساي. هزيم سيدي. سانغرا كوساي، التفاوض معركة صعبة جدا ولكن من دون أسلحة. أهنئك، لقد انتصرت فيها على روجو بجدارة. أجل، وبذلك النصر استطعت أن ترفع الروح المعنوية لجنودنا. أشكرك. أنت رجل جدير بتحمل المسؤولية، لذا قررنا أن نوليك أمر ناكيرو كاملا. سانغرا كوساي، كنت أثق بك وأعرف أنك رجل شجاع. أهنئك، لقد قمت بعمل رائع، أنقذتنا من خطر حقيقي. إذا فقد أخطأتما في حقي. هيا اعتذرا. أنقذ تصرف سانغرا كوساي ناكيرو من هجوم روجو، وساعد هزيم الرعد على تحقيق النصر على قوات جوجو التي كان يقودها بوتوهوكو. أما اللقاء المصيري بين هزيم الرعد وروجينا فإنه يقترب بسرعة.